عشاء اليوم من وين؟ من مطعم مشاوي الزاكي في الشارقة. جبنا هذا ال box فيه 5 أصناف، وجبنا هاي الصينية الصغيرة كمان تنارش فيها. بسم الله بنقول يا رب. بنحط لها لحسة مايونيز حار. wow wow wow. تعالوا نشوف هاي شو فيها. يا يما على هال box. بسم الله ما شاء الله، حاطط لها كمية كتير كتير مرتبة. على فكرة المطعم موجود على تطبيقات توصيل، يعني فيكم تاخذوا نفس هذا ال box لعباب بيتكم. نقرشة رائعة. هلا صار دورنا نتنقرش في هالصينية الجميلة. اخذنا لحسة مايونيز. جايب لكم كمان 25% خصم لمدة 3 أيام مشان تنبسطوا. ندوق الدجاج ايش وضعه، اللحم عنده كتير طيب. الشاورما قالوا لي الشاورما الإيطالي جدا جدا مميزة عندهم. بسم الله. حسوها خفيفة هيك كلها قشقوان وكريمة. wow، كأنه هي حاطينها على خبزة. في دجاج bites ولحم bites. والله ظريفة جدا. الدجاج ايش وضعه؟ طيبة، بس أنا من عشاق اللحم. أنا تركت هاي للختامية لأنه أطيب شيء صراحة فيهم. يا سافي على الصينية تخلص. الحمد لله رب العالمين، هذا كان عشاء اليوم. ما تقرمنا نروح نتعشى مع الشباب. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. كالعادة يا سادة، الصلاة على الحبيب تجلب السعادة.